انا مطيشه، الناس كتشوفني غير في السلطة، ولكن عندي دور كبير في جسمك. كنقي الكوليسترول الخايب وكنخلي الشرايين ديالك محلولين. الالياف اللي فيا كتعاون الهضم وكتخلي الماكلة تدوز بسهولة. الليكوبين اللي فيا كيساعد الكبد يخرج السموم. كنحارب الالتهابات وكنعاون التنفس يبقى مزيان. كنعاون نحمي الداخل ديال المعدة ونقص التهيج والمشاكل. كنغذي البكتيريا النافعة وكنقوي التوازن ديال جسمك. كنعاون نحمي عينيك وكنخلي النظر يبقى قوي. كنحمي خلايا المخ وكنعاون التركيز والذاكرة. ابتعد عن الصلصات المصنعة وكلني طبيعي باش تستافد.